السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اش خباركم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو على خير وبصحة جيدة. مرحبا بكم معايا من جديد في قناتي وقناتكم اذواق مغربية بالزعفران والفانيليا. معكم ايناس. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم تشكيلة من حلويات اللوز بدون عجين، بافكار واضافات اللي بسيطة ورائعة في نفس الوقت. غادي نخدموا هاد التشكيلة غير بربعة ديال اللوز، وغادي يخرجوا لنا حتى ل 40 حبة او اكثر من حلويات اللوز بثلاث اشكال راقية وبمذاقات مختلفة تماما. الشكل الاول اللي معنا هو غريبه ديال اللوز او الملوزه بالميرانغ. كتذكير هذه الوصفه من ابداع الشيف دنيا بوكداش. سبق لي شاركتها معكم في القناه بحشوات مختلفه، وكنت قدمتها معكم تحت طلب العديد منكم. واليوم ان شاء الله غادي نقدمها معكم بحشوه جديده كتجي رائعه في المذاق ولذيذه بلا قياس، معلكه وراقيه بزاف. الشكل الثاني اللي معانا حتى هو كيجي راقي بزاف في النظره، سهل وسريع في التحضير ديالو. كيجي على شكل صبيعات ديال المحنشه بلا ورقه. غادي نخدموه غير باللوز ايفيلي، والمذاق ديال هذا الشكل كذلك كيجي قمه في الروعه. خليط بالقرمشه ديال اللوز ايفيلي والتعليكه ديال العقده بمذاق الليمون، يا سلام. والشكل الثالث اللي هو اخر شكل معنا هو ميني كنافه بالعقده ديال اللوز. اش غادي نقول لكم على هذا الشكل؟ عالم اخر من اللذه، معسل مقرمش معلك، كلمه كيحمق باللذه قليله في حقه. اكيد سمعتوا معايا الصوت ديال القرمشه. فبلا ما نزيد نطول عليكم كتر، نخليكم مباشره مع المقادير وطريقه التحضير. ولكن قبل، الا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه، فما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك مع تفعيل الجرس تشجيعا منكم ليا باش نستمر ونقدم المزيد من الوصفات. ونخليكم مباشره مع الفيديو، فرجه ممتعه. بسم الله. نبداو على بركه الله بتحضير العقده ديال اللوز. عندي هنا 250 غرام ديال اللوز البلدي اللي سبق ليا سلقته وفسخته ونشفته جيدا من الماء. من بعد طحنته مع 120 غرام ديال السنيده حتى ولا لي على شكل عجين. غادي نضيف ليه معلقه صغيره من خليط السكر والمسكر الحر اللي عندي مطحونين على شكل بودر، ومعلقه صغيره ديال كليكوز، تقدروا تعوضوه بالنباج او العسل او الكونفيتور الخاص بالحلويات. وغادي نضيف معلقه صغيره ديال الزبده نوعيه جيده ما يعادل 20 غرام، وقبيصه ديال الملح. غادي ناخذ واحد الحبه ديال البيض تكون صغيره في الحجم ديالها. غادي نقص منها في واحد الزلافه شويه من البياض ديال البيض. غادي نحتاجو باش نخدمو به شكيل من الحلويات اللي غادي نشارك معكم اليوم. غادي نحتفظوا بداك شويه ديال البياض ديال البيض على جنب، وغادي ندوز باش نطرب داك الحبه ديال البيض بواحد الفورشيط حتى يتجانس ليا داك الصفار مع البياض كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو. هنا غادي نضيف منها شويه العقده ديال اللوز، كميه ديال معلقه ولا جوج معالق كبار تقريبا. غادي نعجن هاد المكونات مزيان بيدي حتى يتجانسوا ليا. من بعد غادي نبدا نخدم في العقده ديالي وانا كنرشها بالقليل من ماء الزهر. غادي نحتاج الكميه ديال ربع كاس من ماء الزهر. الكميه بالضبط اللي ضفتها للعقده ديالي هي 30 غرام من ماء الزهر. تقريبا واحد الخمسة ولا 6 ديال المعالق كبار. وكنعاود ناكد اننا كندخلوه في العقده على مراحل. حنا كنرشوا في العقده ديالنا وكنفركوها مزيان بيدينا حتى كتدلك معنا مزيان وكتشرب داك الكميه ديال الزيت اللي كتطلقوا. هاد العمليه خدات لي تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. هنا انا سرعت الفيديو بدون اقتطاع باش الطريقه تكون واضحه معكم اكثر. ولكن الا بغيتو تستافدوا اكثر، خصوصا بالنسبه للناس اللي كيلقاو مشكل مع العقده ديال اللوز، فراني سبق لي حطيت لكم في القناه فيديو مفصل على طريقه تحضير العقده ديال اللوز، وكذلك الطريقه بالتفصيل وبجميع المراحل غادي تلقاوها في الفيديو ديال كعب غزال بالنوغا. السر في نجاح العقده ديال اللوز كيبدا من الطريقه اللي كنقشروا بها اللوز. غادي نخلي لكم الرابط في اخر الفيديو، وكذلك مثبت في اول تعليق. الشكل النهائي اللي كنتحصلوا عليه ديال العقده ديالنا هو هذا. خاصها تكون رطبه ومعلكه. لاحظوا معايا في الفيديو من بعد ما كتجمع معايا العقده ديالي كيفاش كتبان رطبه. التعليكه ديالها باينه. كنعرفوا ان العقده ديالنا مخدومه مزيان وناجحه فاش كنصنعوا منها حربول، وكنلويوه ما كيتهرش وما كيتشققش معنا نهائيا كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو. وهنا الله يجعل البركه، العقده ديالي هي واجده. ما بقى لينا غير ندوزو باش نخدموا بها الشكيلات اللي غادي نشارك معكم اليوم. اول حاجه ضروري نوزن العقده ديالي باش نعرف نقسمها على عدد الشكيلات اللي غادي نخدم. هنا العقده ديالي فيها 426 غرام. غادي نقسم منها الكميه ديال 180 غرام اللي غادي نخدم بها الغريبه ديال اللوز. درت بحساب 12 حبه ديال الغريبه بقياس 15 غرام. الكميه الثانيه اللي غادي نقصها من العقده ديال اللوز واللي غادي نخدموا بها الميني كنافه عندي فيها 85 غرام. غادي تخرج ليا 15 حبه. والكميه اللي بقات ليا من العقده ديال اللوز هي 160 غرام اللي غادي نخدموا بها الشكل الثالث اللي معنا، هو اللي غادي نبداو به لان اسهل منه ما كاين. وهنا ضروري نغطيو على العقده اللي غادي نخدموا بها الشكيله الثانيين بالسلوفان باش ما تنشفش معنا العقده ديالنا.
نبداو باول شكل معنا. هنا العقده ديالي غادي نضيف ليها معلقه كبيره من قطع قشور الليمون معسل، ما يعادل نصف قشره ديال الليمون معسل اللي قطعتها طريفات صغار. يفضل انكم تخدموا بالقشور ديال الليمون معسل اللي كيكونوا طريين. الا كان القشور ديال الليمون عندكم قاصحين فيفضل انكم اما تحكوهم بالحكاكه او طحنوهم بالكاس الخاص بالمكسرات عاد دخلوهم في العقده. غادي ندخلها مزيان في العقده بالشكل موضح في الفيديو. من بعد غادي نقسمها على جوج باش نخدم منها جوج ديال الحرابل رقاق شويه بسمك او بقطر 2 سنتيم تقريبا. المهم عينيكم ميزانكم، الفيديو راه واضح. مباشره غادي ندوز ناخذ داك الكميه ديال بياض البيض اللي احتفظت به من الاول. غادي نضيف ليه قطرات من ماء الزهر او الخل باش نحيد منه داك الزفوريه ديال البيض، وغادي نبدا ندهن به مزيان داك الحرابل ديال عقده اللوز. من بعد غادي نبدا ندوزهم في كميه من رقائق اللوز او اللوز ايفيلي. هنا فاش نكونوا كندوزو داك الحرابل ديال العقده في رقائق اللوز ضروري ما نبركو شويه بيدينا باش داك اللوز ايفيلي يبغي يثبت لينا على الحرابل ديالنا. من بعد غادي نبدا نلبس غير بيديا البلايص اللي خاويين برقائق اللوز كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو. وضروري ما نخدمو على ورق ديال الطبخ او بلاستيك غذائي باش تسهل علينا الخدمه. من بعد غادي نوضع داك الحرابل ديال اللوز على لاطه ديال الفرن اللي سبق ليا فرشتها بورق الطبخ. غادي نحتفظ بهم على جنب ومباشره غادي ندوزو نخدمو الشكل الثاني اللي هو الميني كنافه بالعقده ديال اللوز. غادي ناخذ الكميه الثانيه من عقده اللوز اللي عندي فيها 85 غرام. غادي نقسمها بقطيره من روح الزهر وراس معلقه صغيره ديال القرفه. غادي نخدمها مزيان وغادي نضيف ليها 20 غرام ديال البيستاج اللي عندي مطحون، ولكن ما نلينوش بزاف، نخليوه مهرمش باش يجينا باين في العضه. وغادي نعاود نخدم العقده ديالي مزيان بيديا. هنا يمكن لكم تستغناو على الروح ديال الزهر والقرفه وتنسموا العقده ديالكم بالمذاق ديال البيستاج او معلقه صغيره من الكريمه ديال البيستاج اللي توفر عندكم. العقده ديالي من بعد ما كنجمعها كيكون هو هذا الشكل ديالها. لاحظوا معايا ديك الطريفات ديال البيستاج كيفاش كيجيو باينين فيها. وهنا العقده ديالي ولا عندي فيها 105 غرام. غادي نقسمها على 15 كره في الوزن ديال كل وحده 7 غرام. ما تفوتوش هذا القياس نهائيا، خصوصا في هذا الشكل اللي غادي نخدموا معكم اليوم. طريقه موضحه في الفيديو، وهذا الشكل بالضبط غير بشويه ديال عقده اللوز ما شاء الله كيخرج الخير والبركه، ومن ارقى والذ التشكيلات اللي غادي تولي معتمده عندكم. غادي نحتفظ بكرات العقده ديالي على جنب ومباشره غادي ندوز نخدم الكنافه. عندي هنا 100 غرام ديال الكنافه اللي سبق ليا فتحتها مزيان بيديا كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو. غادي نضيف ليها معلقه كبيره ديال الزبده مذوبه مع نص معلقه ديال سكر كلاصي، وغادي نعاود نخدمها مزيان بيديا وانا كنفتح فيها حتى تلبس ليا كلها بداك الزبده وسكر كلاصي. كيكون هو هذا الشكل ديالها. مباشره غادي ناخذ المول ديال السيليكون، خدموا باي شكل متوفر عندكم. انا غادي نخدم بالشكل الدائري، عندي في القطر ديالو تقريبا 4 سنتيم. غادي ناخذ كميه من الكنافه وغادي نفتحها بيديا تكون رقيقه، وغادي نبدا نلبس بها القاعده ديال المول ديال السيليكون. حاولوا نتوما كتلبسوا بها داك القاعده ديال المول وانتم كتبركوا مزيان بيديكم وكتحاولوا تطلعوها مع الجناب بالشكل موضح في الفيديو. من بعد غادي ناخذ كره من العقده ديال اللوز والبيستاج وغادي نمشيها على داك الكنافه غير في الوسط. حاولوا ما توصلوهاش للجناب باش الكنافه تجي ملبسه لينا داك العقده ديال اللوز. من بعد غادي ناخذ كميه تانية من الكنافه، غادي نمشيها بين يديا تكون رقيقه، وغادي نبدا نغطي بها على داك العقده ونحاول ندخلها بين الجناب ديال العقده كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو. وهنا كنعاود ناكد ان القياس ديال كرات عقده اللوز حاولوا ما تفوتوش 6 او 7 غرام باش تجيكم بقياس المول ديال السيليكون. وغادي نواصل بنفس الكيفيه حتى نكمل كاع الكميه اللي عندي. ومباشره من بعد ما نكمل غادي ناخذ داك المول ديال السيليكون غادي نوضعه في لاطه ديال الفرن. هنا ديك المول راه غادي نقلبوه الوجه ديال الكنافه غادي يكون من التحت باش طيب وتحمر لينا على خاطرها، وفي نفس الوقت ما تبقاش تنفخ لينا، يعني تبقى محافظه على الشكل ديالها في الوقيته ديال الطهي. بالنسبه للحلويات ديال اللوز اللي شاركت معكم اليوم مباشره غادي ندخلهم يطيبوا، ما غاديش نسينو عليهم حتى ينشفوا بحال باقي حلويات اللوز اللي مولفين. غادي ندخلهم الفران اللي سبق ليا سخنته واحد 10 ديال الدقائق وغادي نخليهم كيطيبوا على نار مهيله كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو. هنا بالنسبه لي بودان ديال اللوز غادي نخليهم يطيبوا واحد 10 ديال الدقائق غير يبان ليا بداو كيتحمروا من التحت. غادي نهبط اللاطه ديالي الرف السفلاني، النار تكون مشعوله من الفوق، وكنعاود ناكد ان النار تكون مهيله كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو حتى يبان ليا داك لي بودان بداو كيتحمروا. غادي نخرجهم من الفران. بالنسبه لطريقه الطهي في الفران ديال الضو فكذلك غادي ندخلهم يطيبوا في الفران اللي
ديالي سبق ليا سخنته على درجه حراره 150 درجه. غادي ياخذوا ليا تقريبا بين 10 حتى ل 15 دقيقه. وهنا مباشره من بعد ما نخرج داك لي بودان ديال اللوز من الفران وهما مازال سخان، غادي ندهنهم مزيان بخليط الناباج والكليكوز اللي عندي سخون. عندي هنا معلقه كبيره ديال الناباج مع معلقه صغيره ديال الكليكوز اللي سخنتهم. مباشره غادي ندوز ندهن بهم داك لي بودان من بعد ما نخرجهم من الفران. وردوا البال باش ما تحرقوش يديكم، كيعطي واحد اللمعه رائعه لهاد الحلوه، كيزيد يثبت لينا داك اللوز يفيلي عليها وكيحافظ عليها لمده اطول. هنا كيف كتلاحظوا راني حيدت داك الجزء اللي طيبتي عليه داك لي بودان ديال اللوز من اللاطه باش نعاود نرجع الكنافه تكمل الطياب ديالها. ما نقدروش نقيسو فيهم بيدينا لانهم مازال سخن وكيكونوا طريين يقدروا يتهرسوا لينا. غادي نحتفظ بهم على سطح العمل حتى يبردوا تماما. من بعد غادي ندخلهم المجمد واحد ساعه ولا ساعتين باش يتماسكوا ويجمدوا مزيان ويسهل عليا نقطعهم طريفات. وبالنسبه للميني كنافه فغادي نعاود نرجعها الفران تكمل طيابها غير في الرف الفوقاني بنفس الطريقه على نار مهيله مع المراقبه المستمره حتى تبان ليا تحمرات. من بعد غادي نعاود نقلبها كيف كتلاحظوا معايا هنا راه تحمرات من الوجه ديالها، وهنا راه غادي نعاود نقلبها وغادي نعاود ندخلها الفران غير من الرف الفوقاني حتى تحمر ليا من التحت. وهنا كنعاود ناكد لكم ان هذا التشكيل ديال ميني كنافه كنطيبوه غير في الرف الفوقاني ديال الفران بالشكل اللي وضحت لكم في الفيديو باش الكنافه ديالنا تاخذ وقتها في الطياب وتحمر على خاطرها وتجينا مقرمشه. وكيكون هو هذا الشكل ديالها من بعد ما كطيب لينا كتكون محمره واخده واحد اللون ذهبي من جوج ديال الجوايه مباشره. والكنافه ديالي مازال سخونه غادي نعسلها، كل وحده غادي ندير ليها واحد المعلقه صغيره ديال العسل او القطر الا توفر عندكم. من بعد غادي نعاود ندخلها الفران اللي عندي سخون بطبيعه الحال نكون طافيه عليه، غادي نخليها غير بديك السخونيه ديال الفران باش تشرب ليا داك العسل اللي درناه ليها. ودابا ما بقى لينا غير ندوزو باش نوجدوا اخر شكيل معنا اللي هو الملوزه بالمورانغ بحشوه لا تخوف. اول حاجه غادي نبداو بها هي تحضير لي تخوف. غادي نحتاج 100 غرام من الحليب المكثف المحلى مع 50 غرام من الكاكاو، وضروري يكون نوعيه ممتازه باش لي تخويف ديالنا يجيونا بنان. غادي نوضع الكميه اللي عندي من الحليب المكثف المحلى على النار مهيله حتى يسخن وتبدا تطلع ليا فيه الغليه مع الجناب. مباشره غادي نحيدهم على النار وغادي نضيف ليه الكميه اللي عندي ديال الكاكاو. هنا الكاكاو فاش نبغيو نضيفوه على الحليب المكثف المحلى ضروري نغربلوه باش نحيدو منه جميع التكتلات. من بعد غادي نخلط الكل جيدا بسباتول او بملعقه حتى يتجانسوا ليا هاد العناصر. مباشره غادي نحيدو من داك الكاسرول وغادي نوضعوه على بلاستيك غذائي ونحاول نعطيه شكل مستطيل باش يسهل عليا نشكلو من بعد. وهنا غادي نحتفظ به في المجمد لمده نصف ساعه او لمده ساعتين الا كنتو غادي تحتفظوا به في الثلاجه. وفي داك الاثناء غادي ندوز باش نوجد خليط الغريبه ديالي. عندي هنا الكميه الثالثه من عقده اللوز اللي عندي فيها 180 غرام. غادي نضيف لها راس معلقه صغيره من بودره الفانيلي تنسيم مع 1 غرام من الخميره الكيماويه ما يعادل نصف ملعقه صغيره. وغادي نضيف القليل من خليط البيض اللي شاط ليا واللي احتفظت به من الاول. وغادي نبدا نعجن في الخليط ديالي. هنا ضروري تردوا البال بالنسبه للخليط ديال البيض فكنضيفوه غير شويه بشويه باش ما نجروش الخليط ديالنا من الاول. الخليط ديالي هنا دخل ليا 4 ديال المعالق كبار من خليط ديال البيض. المهم القوام ديالو خصو يكون على هذا الشكل مرخوف شويه كيتلصق في اليدين ولكن في نفس الوقت كيبغي يتكور معنا بكل سهوله كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو. هنا بالنسبه للغريبه فانا فضلت انني نسمها بالفاني باش المذاق ديالها يتواتى مع المذاق ديال الكاكاو. يمكن لكم تنسموها باش ما بغيتو، وحتى الحشو ديروا اللي بغيتو اللي توفر عندكم. كتبقى هذه كاضافه جديده بغيت نشاركها معكم. يمكن لكم ترجعوا الفيديو اللي قبل اللي كنت شاركته معكم ديال الملوزه بالمورانغ واستعملوا اي حشو بغيتو. غادي نجمع هذا الخليط ديال الغريبه وغادي نغطي عليه بالسلوفان وغادي نحتفظ به في الثلاجه لمده ربع ساعه على ما يرتاح ليا الخليط ديالي. عاد غادي ندوزو باش نشكلوا الغريبه ديالنا. وهنا من بعد ما دازت على لاكاناج ديالي نص ساعه وهي في المجمد القوام ديالها كيولي متماسك وكيسهل عليا نشكلها كيف ما بغيت. مباشره غادي ندوز نقسمها على 12 قطعه اللي غادي نشكلهم غير بيدي على شكل كرات في الوزن ديال كل وحده 12 غرام. وها لي تخوف ديالنا واجدين. يمكن لكم تغبروهم في شويه ديال الكاكاو او حبيبات الشوكولاته واستمتعوا بالا دو تخوف اللي كيجيو بنان بلا قياس، او ندوزو نعمروا بهم الغريبه ديال اللوز بالطريقه اللي غادي نقدمها معكم اليوم. ومباشره من بعد ما نشكلوا لي تخويف ديالنا غادي ندوزو نشكلوا في الكرات ديال الغريبه اللي غادي نديرو في كل وحده 15 غرام. من بعد غادي نبداو نعمروا بداك الكرات ديال الغريبه بالكرات ديال لي تخويف بالشكل موضح في الفيديو.
في الفيديو اللي كنت شاركته معكم على القناه ديال الحلوى الملوزه بالميرانغ، كنت قدمتها معكم بخمس حشوات مختلفه وطرق مختلفه للتزيين. يمكن لكم تستعملوا الحشوه اللي بغيتو والطريقه اللي بغيتو في التزيين. في هذا الفيديو هذا قلت علاش ما نقدمش معكم بلاطو مشكل من حلويات اللوز وفي نفس الوقت ندخلوا عليه الحلوى ديال غريبه الميرانغ اللي كنت عشقتوها بزاف بزاف، وبغيت نقدمها معكم بحشوه جديده وحتى بتزيين اللي بسيط وكيجي رائع. المهم هنا بالنسبه لهاد الكميه اللي شاركت معكم اليوم من عقده اللوز ولا تخويف، انا خرجت منهم 12 حبه، ولكن راه كيجيو كبار الا لاحظتوا معايا في اول ديال الفيديو، فيمكن لكم تخرجوا منهم حتى ل 15 حبه بالوزن ديال الغريبه، يكون في الوزن ديالها 12 غرام، وبالنسبه للتخويف فغادي ديروا في الوزن ديالهم 10 غرام. وبهذه الكيفيه غادي تحصلوا على 15 حبه من الغريبه ديال الميرينغ اللي يكونوا متولين ومقادين حتى في القياس ديالهم. غادي نحتفظوا بكرات الغريبه ديالنا على جنب، ومباشره غادي ندوزو نوجدوا الميرانغ اللي غادي نحتاجوا ليها. 80 غرام من بياض البيض، ما يعادل البياض جوج حبات بيض بالحجم المتوسط، وضروري يكونوا بدرجه حراره المطبخ، ضروري نكونوا جابدينهم ليله قبل. وغادي نحتاج ل 80 غرام من السنيده، من الاحسن نستعملوا داك السنيده اللي كتكون رقيقه. وغادي نحتاج ل 80 غرام من السكر كلاصي نوعيه جيده، وضروري نكونوا مغربلين قبل. وغادي نحتاج لملعقه صغيره من بودره الفاني او كيس من سكر الفاني للتنسيم. هنا الاناء اللي غادي نطرب فيه البيض ضروري يكون نقي وناشف وما فيه حتى قطره ديال الماء. في الاول غادي نبدا نطرب البياض ديال البيض مع قبيصه ديال الملح على سرعه متوسطه حتى تطلع فيه الرغوه. عاد غادي نبدا نضيف ليه الكميه اللي عندي ديال السنيده على مراحل غير بشويه مع البودره ديال الفاني للتنسيم. من بعد غادي نرفع سرعه الطراب لاعلى سرعه ونواصل الخفق حتى نتحصل على ميرانغ سميكه وكثيفه ومتماسكه. وكنعرفوا ان الميرانغ ديالنا ناجحه فاش كنهزوا الراس ديال الطراب كيعطينا شكل منقار طائر، وداك الراس ديال المنقار كيبقى ثابت ما كيتحركش نهائيا كيف كتلاحظوا معايا في الفيديو. غادي نحبس الخفق وغادي نضيف الكميه اللي عندي ديال سكر كلاصي، وضروري نعاودو نغربلوه في الوقيته اللي غادي نضيفوه واخا سبق لينا غربلناه قبل. وهنا كيبقى لكم الاختيار، اما تخدموا الميرانغ ديالكم غير بسباتول حتى تدخل فيها داك الكميه ديال سكر كلاصي كلها، او نعاودو نخدموها بالطراب الكهربائي واحد 5 ديال الدقائق حتى نتحصلوا على القوام الموضح في الفيديو. هنا الله يجعل البركه، الميرانغ ديالي هي واجده. مباشره غادي نبدا نغلف بها الكرات ديال الغريبه ديالي، اما باستعمال زليفه بالطريقه اللي غادي نوضحها معكم في الفيديو، او غلفوها غير بيديكم بالطريقه اللي سبق لي شاركتها معكم في الفيديو المفصل على غريبه الميرانغ. وهنا كنعاود ننصحكم انكم تشاهدوه باش تزيدوا تستافدوا اكثر، لا بالنسبه لطريقه الخدمه ديال الملوزه او الحشوات او طريقه عمل الميرانغ وتشكيل الغريبه. الوصفه كنت شاركتها معكم بالتفصيل، واكيد غادي تلقاو فيها جميع الاجوبه على الاستفسارات ديالكم. طريقه تشكيل الملوزه بالميرانغ سهله كيف غادي تلاحظوا معايا في الفيديو. غادي ناخذ واحد الزليفه اللي تكون عندي صغيره وضروري تكون ناشفه نقيه وما فيها حتى قطره ديال الماء. غادي نوضع فيها كميه من الميرانغ، من بعد غادي ناخذ واحد الحبه ديال الغريبه، غادي نوضعها في الوسط ديال داك الزليفه او في الوسط ديال داك الميرانغ، وغادي نبدا نغطي عليها بالميرانغ اما باستعمال فرشيط او معلقه اللي توفرات عندكم واللي تيسرات لكم. من بعد غادي نقلبها على اللاطه ديال الفرن. بالنسبه للاطه ديال الفرن ضروري نكونوا ملبسينها بورق الطبخ، وضروري داك الورق ديال الطبخ نكونوا مثبتينه بشويه ديال الميرانغ في الجناب باش ما يعذبناش في الخدمه. وغادي نواصل بنفس الكيفيه حتى نكمل كاع الكميه اللي عندي. وهنا كنعاود نشير انه بالمقادير اللي شاركت معكم اليوم يمكن لكم تخدموا اكثر من 12 حبه من غريبه اللوز بالميرانغ. انا هنا خدمتهم بحجم 15 غرام في الغريبه و12 غرام في لاطخوف، وخرج ليا الحجم ديالهم كبير كيف لاحظتوا معايا في الفيديو. يمكن لكم تخدموا حتى ل 15 حبه بحجم 12 غرام في الغريبه و10 غرام في لاطخوف باش تحصلوا على حجم متوسط. وبالنسبه للتزيين فغادي نوضع تقريبا معلقه كبيره من الكاكاو نوعيه جيده في واحد الصفايه اللي يكونوا العيون ديالها رقاق، وغادي نبدا نغبر بها الوجه ديال الميرانغ بالشكل موضح في الفيديو. ما نكثروش باش الشكل ديال الغريبه ديالنا يجي زوين وراقي في المنظر. ومباشره من بعد ما نساليو تشكيل الغريبه ديالنا غادي ندخلوا اللاطه الفران سخون للرف الفوقاني، النار تكون غير من التحت ونخليوها كطيب على نار مهيله. غادي تاخذ لكم بين 25 حتى 35 دقيقه على حسب الحجم ديال الغريبه ديالكم. وهنا تعمدت نوريكم الشعله ديال النار. وكنعرفوا ان الغريبه ديالنا طابت فاش كنحاولوا نحركوا داك الغريبه كتكون شاده في راسها ومتماسكه، ما كنحسوش بها كتلعب لينا في يدينا او مرخوفه من الداخل، خاصها تكون ثابته. مباشره غادي نطفي على الفران وننزل اللاطه ديالي لتحت ونخليها واحد 5 ديال الدقائق غير في داك الصهد ديال الفران باش ما تاخذش لينا اللون من الوجه ديالها. في داك الاثناء غادي ندوز نحيد داك لي بودان ديال اللوز ديالي من المجمد باش نقطعهم. لاحظوا معايا كيفاش ولاو متماسكين، وهنا كنحاول نوريكم حتى درجه الطياب ديالهم.
مباشرة غادي نبدا نقطع فيهم بموس اللي يكون عندي ماضي، وهنا غادي ندير في القياسات ديالهم 5 سنتيم باش الشكل ديالهم يجي متول ومقدود. وكنعاود ناكد انه ضروري هاد لي بودان حتى يجمدوا تماما عاد نبداو نقطعوا فيهم باش ما يعذبوناش في الخدمه. وبالنسبه لهاد لي بودان ديال اللوز من بعد ما قطعتهم خرجوا لي 12 حبه من حلوى سبيعه اللوز. غادي نزينهم بالورق ديال الذهب او بالورد البلدي اللي كيكون على شكل الوان الا توفر عندكم، وغادي نوضعهم في الكويغطات اللي كيكونوا خاصين بالحلويات. هنا غادي ندوز نجبد اللاطه ديال الملوزه بالميرانغ من الفران. ضروري نخليو الحلوه ديالنا حتى تبرد تماما عاد نقيسو فيها باش ما تهرش معنا، وكيكون هو هذا الشكل ديالها. وكذلك بالنسبه للميني كنافه من بعد ما كتشرب لينا العسل اللي درناه ليها، وكيبقى التزيين على حسب الاختيار ديالكم. الحلويات ديالنا واجدين، ما بقى لينا غير ندوزو نشوفوهم في صحن التقديم. الفيديو حاولت نختصر فيه ما امكن، ركزت غير على الاساس والمهم باش يكون واضح معكم، واخا هكاك جا طويل شويه، ولكن اللي خاصكم تعرفوا ان الخدمه ديال هاد الاشكال سهله بزاف، ممتعه وكيوجدوا معنا بسرعه، واهم حاجه كيجيو لذاذ بزاف. ما شاء الله غير بربعه ديال اللوز خرجت لينا الخير والبركه، شكيلات اللي راقيين بزاف في النظره وبمذاقات مختلفه تماما. كل شكل في الاشكال اللي شاركت معكم اليوم عنده اضافه خاصه اللي كتميزو على الشكل الاخر. البلاطو ديال الحلويات ديالنا كيجي على هذا الشكل اللي زوين فيه انه كيوجد في نهارو. يمكن لينا نزينو به الطبيله ديال العيد او الكوطي الا كانت عندنا شي عراضه او شي حفله عائليه اللي بسيطه، وعلاش لا يمكن لينا نوجدوه ونديوه في يدينا الا كنا معروضين عند ناسنا او حبابنا. انا ما عليا غير نشارك معكم الافكار وانتم ليكم واسع النظر. اول شكل معنا هو غريبه اللوز او الملوزه بالميرانغ بحشوه لا تروف، وصفه اللي كتجي اكثر من رائعه، لا بالنسبه للشكل ولا بالنسبه للمذاق ولا ألد ولا أبن، رائعه بكل مقاييس، مقرمشه ومعلكه وكتذوب في الفم. هاد الشكل خدمت منه 12 حبه، ويمكن لكم تخدموا منه حتى ل 15 حبه الا بغيتو يجيكم صغار من القياس اللي كتشاهدوا معايا في الفيديو. الشكل الثاني اللي شاركت معكم هو صبيعه اللوز بمذاق المحنشه، كيجي على شكل صبيعات ديال المحنشه بلا ورقه، حتى هو كيجي متول ولذيذ بزاف، وهذا الشكل خرج ليا 12 حبه. شوفوا معايا ما شاء الله التعليكه ديالو كيفاش كتكون، اما المذاق ما نعاودش لكم كيجي كيحمق. وثالث واخر شكل معنا هو الميني كنافه بعقده اللوز والبيستاج اللي زينته بالورد البلدي والبيستاج باطوني، حتى هو كيجي رائع في الشكل ديالو، وواحد اللذه ما تتخيلوهاش، خليط بين القرمشه ديال الكنافه والتعليكه ديال العقده بمذاق الزهر والبيستاج مع التعسيله. يا سلام، شوفوا معايا ما شاء الله هاد التشكيل ديال الميني كنافه كيفاش كيجي على مزيناتو. حاولت نسمعكم الصوت ديال القرمشه ولكن الواقع اجمل، كنصحكم بشده انكم تجربوهم، وانا اكيده غادي تعشقوهم وغادي ينالوا الاستحسان ديالكم. سمحوا لي لا طولت عليكم، هنا غادي نكون وصلت معكم لنهايه الفيديو، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. ما تبخلوش عليا باللايك، بارطاج الفيديو مع احبابكم وصحابكم عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وخليوا لي ارائكم وتعليقاتكم المشجعه. وإلا كنتوا أول مرة كتشاهدوا القناة فما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك مع تفعيل الجرس تشجيعا منكم ليا باش نستمر ونقدم المزيد من الوصفات. خليتكم في أمان الله وحفظه، وإلى اللقاء إلى وصفة قادمة إن شاء الله. بسلام عليكم.